ابويا في كل ليلة استناك، ليه يا حج ما بتجيش؟ والله وحشتني رؤياك، الدنيا وقفت من بعدك وما بتمشيش. اشتقت لما كنت على اول الشارع بتلقاك، واول ما تشوفني تاخدني بالحضن. ياه يا ابويا في لحظة عدت السنين، بس لسه بشوف خيالك في الشوارع وفي كل ركن، وكل ما تعدك صادي تبكي لوحديها العين. وحشتني كلمة قوم ابوك من الشغل رجع، ياه على الدنيا لما بتزيد في الوجع. في كل مكان بشوف خيالك بيجري حواليا، بس ليه يدي مش لمساك وانا شايفك حقيقي قصاد عينيا؟ وبتهمس بكلام ووداني مش سمعاك، بس انا زعلان منك بقيت بتتأخر وما بتجيش ولا تقعد معايا وتحكيلي. الاول كنت دايما ما بتفرجنيش، طيب ليه بطلت تجيلي؟ يا ابويا من بعدك وكأن القلب مكسور، وعيني ما بطلتش منها الدموع، وبطلع همي كله في كلام ما بين السطور. من كتر الوجع اتكسرت الضلوع، والايام بتلف بيا وتدور، ومن يوم فراقك القلب موجوع. وعمري ما في لحظة نسيتك، كيف انساك وانت حتة من قلبي؟ وحشني كلامك وحنيتك، كان نفسي حياتي تكمل وانت جنبي. وانا بحكم ربنا راضي ومسلم، بس امان عليك تاجي زي ما كنت بتاجي، ولو زعلان نقعد ونتكلم. تعال ورد من تاني فيا الروح، وما تطولش علي الغياب، ما جيتك بتخفف في قلب الجروح. وهقعد كل ليلة قدام الباب، ما تتأخرش علي يا ابويا استناك، علشان اشتقتلك ووحشتني رؤياك.